السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما ودناكم، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. خوتنا جبنا لكم le modèle Golden Plus خوتي اللي راح يعجبكم بزاف كما عجبنا حنايا. اضربوا في لمحة خوتي، دوك نوصفوه. بعد ما ضربتوا فيه لمحه خاوتنا، ان شاء الله يكون عجبكم. خاوتي le modèle هذا يحتوي على 4 portes coulissantes كما راكم تلاحظوا فيها، يعني كما يقول لك على اليمين فيها deux lames، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا كما راكم تشوفوا. ال miroir تاعها في الوسط على شكل V خاوتي كما راكم تلاحظوا. واش كاين على la droite؟ كاين على la gauche خاوتنا. هذا الشكل الخارجي تاعها يحتوي على deux spots الفوق خاوتنا، عندك le haut تاعها الفوق جاي خارج خاوتنا. تفضلوا معنا. le haut تاعها خاوتي شوفوا كيفاش داير، يعني تحفة ما شاء الله. عندك فيها deux spots finition خاوتنا ما نحكي لكمش، خشب الزان le hêtre design هذا خاوتنا بزاف شباب تحفة. نحطو مع le bas تاعها خاوتنا مرفوده على القاعة، تما الانسان يقدر يسيح تحتها وكذا. كيما رانا خاوتي هذا الشكل الخارجي تاعها، هذا الشكل الخارجي تاعها خاوتنا ان شاء الله يكون عجبكم. راح ندخلوا لداخل بسم الله خاوتنا. عندكم فيها quatre étagères plus 5 دفات، حاب يقول ترفد ما شاء الله خاوتنا. عندكم les séparations تاعها كامل multipliées، ال bas و le haut تاعها multiplié، ال chant في les étagères خاوتنا بالالومنيوم. عندك الراية تاعها turque ما فيهاش تقربيع خاوتي كما راكم تشوفوا فيها. quatre portes تاعها خاوتنا. نروحوا لل milieu، ال milieu تاعها sur la gauche فيه la traîne plus étagère، وفي ال milieu خاوتنا كيف كيف فيه étagère plus la traîne. واش كاين على اليسار؟ كاين على اليمين خاوتنا quatre étagères plus 5 دفات خاوتنا. خاوتنا كنتو مع الارموار ان شاء الله تكون عجبتكم خاوتي. يعني الشكل الخارجي الداخلي تاعها خاوتنا تحفة ما شاء الله خاوتنا. la couleur تاعها جاية شوكولا خاوتي. كيما رانا نروحوا le lit تاعها خاوتي، le lit تاعها في 1.60 sur 1.90 متر و60 على متر و90 خاوتنا. ال grand dossier تاعها كيما راكم تلاحظوا فيه simili cuir في ال marron chocolat خاوتي، خرج تحفة ما شاء الله. درنا لكم un design هنا يعني très très bien fini خاوتي. ال côté مني coupe 45 كيما راكم تشوفوا. نروحوا خاوتنا ال petit dossier تاعها كيما راكم تلاحظوا هنا، خدمنا لكم l'encadrement تاعها كامل en hêtre. درنا لكم ال design هذا باش يجي متناسق خاوتنا مع ال grand dossier ومع ال coiffeuse ثاني. هذا le lit تاعها خاوتي ان شاء الله يكون عجبكم. نروحوا la table de nuit تاعها، تفضلوا. la table de nuit تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها تحتوي على deux tiroirs، يعني تحفة ما شاء الله. فيها قاعدة تاعها en hêtre، couleur تاعها ما نحكيلكمش خاوتي. الداخل بسم الله multiplié الداخل خاوتنا، فيها les coulissants importation. هذه la table de nuit تاعها خاوتنا ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا احنا خوتي. المراة الجزائرية. نروحوا coiffeuse، coiffeuse تاعها خوتي صدقوني غير هبال تحفة ما شاء الله. نبدا لكم الشكل الخارجي تاعها كيما راكم تلاحظوا فيها، فيها 1 2 3 4 5 6 tiroirs خوتي incliné خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. قاعدة زجاجيه في ال bronze، ال motif toujours حاضر معنا خوتي باش يجي لارمور كاع متناسق كلش مع بعض. les tiroirs تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا multipliés غامقين خاوتي، حاب يقول يعني تقضي cosmétique complète لداخل خاوتنا. bon خاوتي كنتو مع la chambre Golden Plus خاوتي ان شاء الله تكون عجبتكم. لي سعر تاعها 22 مليون و800، النقل والتركيب 58 ولاية خاوتنا. ملاحظة خاوتي البوف تاعها toujours نخليو لكم على الاخير، يعني كيما يقول لك يعني راح نخدموا به la vidéo خاوتي. ودعوا معنا خاوتنا ان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا خاوتي، وصحة فطوركم ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، وشكرا على المتابعة خاوتي. كان معكم اسامة، سلام.